ما كاينش، كتخوني ولا ما كتخونيش. وديك الساعه ملي كتولي كتخوني كاين الفرق، واش نكون كليبه هانم ولا نكون عزيزه باشا. بغيت نكون كليبه هانم خليني صابره على الدل، بغيت نكون عزيزه باشا غنفرقع الرمانه ونحيدوا هذا المشكل هذا من اصله. وسالينا دوت كيك الله يحفظك ليا سي لو بوت. وما قواب الله يحفظك. سلوى منجيب اهلا، شيماء اهلا. فريمون الوقت تيطير 21h42. وانا خليت لكم عاوتاني وحده جديده اليوم كليبه هانم. Est-ce que tu penses de chercher dans le téléphone du partenaire? Est-ce que ليش نعطيك الشرف ونقلب لك في تليفونك؟ انا كنت تيصوني وتقول له هاك يلا هاك جاوب. ما نعطيك الشرف ونقلب لك انا في التليفون، حنا مازال فيه. كوني عزيزه باشا. اما اللي عطيتك الشرف وقلبت لك في التليفون هذه هي دليله هانم. علاش نقلب لك انا في التليفون ونقلب لك على المود باس ونمشي نقلب نهاكي انا التليفون ونسكاني على البنات؟ راه كاينه واحد لابليكاسيون غتسكاني ويبدا يطلع لك كلشي، نجي ونجري هنا ونفعل انت. علاش ندخل انا راسي مرض الوسواس القهري وانا مازال شابه بالحموم وشابه الايام؟ ايش خليني عزيزه باشا وطالعه الفوق وبنت الاكابر. ولاني مين تلقاي وتشوفي او ديك الساعه كيولي كلام اخر. ما نعطيكش الشرف تعرف بانني كنقلب من موراك. من انت؟ قال القدافي الله يرحمه من انتم؟ من انت اللي نقلب انا من موراك؟ غلط. مي منين لقى لحقاش كي شيرش تروف، كي شيرش تروف. منين كنبغي نقلب على الحاجه كنلقاها، واللي قلب على شي كيلقاه. وفين حطيتي راسك كتلقاه، يا عند الراس يا عند الرجلين. وما تكبروش بالحمار اللي جنب الذهب والصايح النقره، لحقاش في الاخر الحمار تيهرنط وتيقول لك ردوا لي حلاسي. ردوا لي حلاسي. هادي ديروا هادي ما في بالكم. منين غادي نقلب غنلقى. ولا كنت نقلب لك في التليفون كاين راه فيها الشك، انا فيا الديفو. Il faut trouver la faille. Et quand tu trouves la faille, باش نهضروا le politiquement correct, quand tu trouves la faille, il va falloir à ce que tu sois un peu dans cette zen attitude, à ce que tu te dises attends, est-ce que je vais réagir de la sorte ou je vais réagir d'une autre manière? Est-ce que je vais l'insulter, le blâmer ou la غادي نفرقع الوالدين والراس؟ Non, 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 il y a une partie de moi qui dit que نفرقع المولاين. Il y a une partie qui dit que je vais réagir comme une dame de société. لا خيتي لقيت شي حاجه فرقعي الرمانه تو سويت، لحقاش التراكمات هي اللي كتولد لنا المشاكل. تراكمات المشاكل هي اللي كتجبد لنا. شيماء الشرقات سير الله ينعل الراجل اللي ولدك وما رباكش وصيفطك لينا. تراكماتها واحد كليبه هانم. التراكمات هي اللي كتولد لنا المشاكل. دوك دوكو ما نخليش التراكمات، وحنا مازالين فيه. الا كنتي كليبه بحال هادي خليك اختي كليبه، وخلي الناس الحرات البشوات بنات الاكابر يدخلوا عندي اللايف. ما انا ما عنديش مع الدليلات والكلبات. اغسل وهي ناري. وشنو شحال من وحده كتقلب ومني كتاكد تتكمدا وتسكت. علاش نكمدا ونسكت؟ بغينا على جدبوه. نو مي سافا با. شكون بغيتي تكون؟ تعطيني الريح؟ الا خدتي كورونا سواتنا كنا كنخرجوا بالكمايم. شكون بغيتي تكون باش نكمدها انا؟ لا لحقاش الوليدات والعشره وجنسي با. وانت ما راعيتيش العشره. لا وراه كيكون الطعام ما بيناتنا. الطعام حاشا وجهكم كنحطوه في الطواليت، حاشا وجهكم وماشي حاشا شي بعضين. الا كان شي طعام اللي كان مع بعضياتنا راني كنحطو ما كيفوتش عندي يومين، حطيته ما كيوقفش ما كيتمرش.
اما كرامتي وما دينيتي نا با دو بري. سيهام برافو، فرقعت الرمانه ديك السيمانه صعيبه، ولكن الحمد لله برافو، ما نخليش تراكمات. انا ناعس حداك ولا انت ناعس حدايا وحنا ناعسين على الخضر، مالنا؟ الكمامه ما كنا كنديروها، كورونا كلها كدور معانا وسالينا. الطعام انا قلت لكم كنحطوه حاشاكم في الطواليت، ما كيبقاش، تيهبط من المصران، وانت ما قديتيش تهبطي هذا الطعام هذا، ديري له الطرمبه. ريتا نوري. Caramella les enfants مساكن، ما كاينش les enfants مساكن. Arrêtez ce raisonnement de R. C'est quoi les enfants مساكن؟ وما تفكريش les enfants مساكن كيكونوا عايشين في وسط واحد الوسط وفي وسط واحد المجتمع وفي وسط واحد الوالدين اللي بيناتهم حرب الكيميائيه. ما كتفكريش بانك كتعطي ان موفيز اكزامبل بارابور المراه كي مالتريتي باغ ان نوم بالنسبه لذاك الولد، وغادي يطلع مالتريتي المراه باسكو بالنسبه ليه سي اون شوز كي سوبر ناتوريل. مالكم كتفكروا هذه اللي كتقول لكم اطفال مساكن بها على انها ما ساخياش بالنواقص؟ ما كاينش لي دونفون مساكن ما ساخياش بالاحتكاك الحر والصراع من اجل البقاء. لحقاش كون كانت ساخيه ما تكونش كليبه هانيم. جامي تبداو تخرجوا لي زونفون. لي زونفون خصهم بيئه سليمه باش يترباو فيها، ما خصهمش بيئه متوتره وبيئه كيميائيه باش يعيشوا فيها. الشطمه تشرح ملح. حنا كاع ما كاينش اختي يا امال، اختي ضعف المراه المغربيه هو الولاد. نو، الولاد خصهم وسط ملائم باش يمكن لهم يعيشوا فيه. الولاد راكم كتعطيوهم مدرسه وتربيه ودرس في الحياه، ملي كتعطيوهم الاسره كيفاش كتكون وكيفاش كيعامل الزوج الزوجه وكيفاش كتعامل الزوجه الزوج وكيفاش كيكون الحب والموده والاحترام ما بين جوج. الا كنتي عبده ما تقبليش على ولادك يكونوا عبيد. نهيلة ناري باغي تخرج، وحده كتهضر لها في الشرق وهي كتهضر لك في الغرب باغي تخرج عليهم. تيت يا ساكتين. برنسيس از ماي نيم. اهلا وسهلا انتصار جودي، اهلا وسهلا حنان بونسوار، جوانا بول بونسوار، هاجر مساء الخير. دكتور الحكه لدرجه الهرج في منطقه الخصيه. منين تكون عندك ولدي او لا خويا الحكه في الخصيتين، اول حاجه كنديرها كنحيد الزغب. اول دواء كنحيد الزغب وكنغسل طوابقي. الحكه كتعني عندي سوا دي شامبينيون سوا دي بارازيت ولا شي بكتيري اللي كتلام تما اللي هي ماشي هي هذيك. دونك حيد الزغبه ولدي او لا خويا، غسل بالصويبنه ما تكونش ديال الريحه، انما صابونه اللي هي عاديه. وإلا شتي الحكه مازال على مومون خصني ضروري نشوف لو ديرماتولوج، لحقاش كيعطيني واحد البوماده اللي ما نقولش سميه كوميرسيال مي بون بجونغ ميكوستير ان تروك اللي كنديرها بلاصه الحكه. ولا كانوا عندي دي شامبينيون خصني ناخذ ان تريتمون باغ فوا اورال، سيتادير خصني ناخذ واحد لي زونتيبيوتيك باش كيمكن لي نحيد دوك لي شامبينيون من الذات ديالي. انما اول حاجه كندير هي انني نحيد الزغب ونقي ديك البلاصه، لحقاش الا كان عندنا القمل في الشعر كيكون عندنا القميله لتحت. متفقه معاك 100% لان الوسط الاسري دمرنا. اكيد اختي، لحقاش فين ما تربيتي كيبقى عندي الضعف. ما كاينش ما نشبع على شيء شبع عليه، هذه ما كايناش. الشيب راه حنا كنمشيو نخلصوا عليه الفلوس باش كنديروه، الا بغينا نحيدوه راه حنا كنصبغوه.
كتربي على شي حاجه كيبقاو فيا دوك العقد وكيبقاو فيا دوك المشاكل اللي هما عندي لداخل، اي سي اموا على انني نخليها ولا نديرها في الريبرتوار باش نزيد الحياه اخرى. اما اللي كتقول لك لا انا صابره على قبل الوليدات، هادي راه صابره على قبل الناقص ماشي على قبل الولاد. الله ينعلها بودله وينعلها بكليبه. لك بغيتي تكوني انت عبده مشرطه د الحناك، ما تخليش ولادك على انهم يكونوا حتى هما عبيد في الكومبورتمون ديالكم. كتربي ولادكم على انهم يكونوا دي سومي، على انهم يكونوا هابطين، لا في مستواهم، لا في تفكيرهم، لا في كرامتهم. ملي كيعيشوا في واحد الوسط ديال الدل كيطلعوا مدلولين، وملي كيعيشوا في واحد الوسط اللي هو ديال القيمه اللي معطيه لهم كيطلع عندهم قيمه. دونك انت الا بغيتي تكوني دليله ما تربيش ولادك على انهم يكونوا دليلات. راك انت اللي كتكبري هذا المجتمع، راك انت اللي كتقادي هذا المجتمع هادي، راك انت اللي كتقمعي هاد الولاد باش كيطلعوا كلهم عقد. الا كنتي انت مقموعه سيري عالجي راسك، ما تخليش ولادك يعيشوا في القمع. حتى واحد ما كيموت بالجوع. كلينا الكافيار ولا كلينا اللوبيا البيضاء كلنا حاشا وجهكم كنمشيو نديروا اعا وكنشبعوا. مبقاتش في الهم وفي المم، بقات في الكرامه ديال الانسان وفي الماء الوجه ديال الانسان. اما كلشي كيشبع، كنشبعوا حتى بالماكله والماء والشاونيه ونديروا معاها شويه د مطيشه، ولا حتى ما كانتش مطيشه نديروا معاها شويه ديال الخبز ونبلوه ونشربوه وحنا شبعنا. الله يعطيك الصحه خديجه، مدلوله تسروا علينا اشباه الرجال. الله يعطيك الصحه. واه الدل خديجه، انا ما عندي ولاد وما صبرتش على الدل. الله يعطيك الصحه، برافو. راوي مساء الخير. خليني نشوف ريتا اختي راه كدور، راه فيها عندها رانديفو عند الطبيب حتى هي مسكينه، نحيدو لها الوالده راه مسكينه. غير ريتا اني كوا موري اني دا بابا. هاي كدور مسكينه، راه حيط ضربه وحيط جارها. هدر لينا على غشاء البكر المطاطي. سيليا من نيتك؟ يقولي له واش من نيتك؟ مازالين كتعاودوا على لا فيرجينيتي ارتيفيسيال، ومازالين تتعاودوا على انني نعاود الغشاء البكره، وهذا واش من نيتك؟ بركه غوت ماك فواقيل هذا النهار هذا. وفاء تمارا مساء الخير. مولشي لاله غينا مولاتي الله يحفظك اخويا العزيز. سومه مساء الخير. هبه مساء الخير. تعيش عزيزه باشا فين ما كانت اكيد وفوق الريوس مرا ونص. لا راجاتسا دي بينتو امور الله يحفظك ليا. وشنو تقول على اللي علماتو الدرس ورجعات؟ ما فيها باس، مزيان الانسان يتعلم الدرس. الا تعلم الدرس ونجح في الامتحان علاش اللي ما يمكنلوش يدوز لمرحله اخرى؟ نعطيه الدبلوم، ما فيها حتى شي اشكال. نعطيه الدبلوم ونزيدو لقدام، ما كاين مشكل. الا تعلم الدرس مرحبا، غير خصو يتعلمو. عزيز القذف السريع. عندي اخويا برودويات ديال القذف السريع، هما لا كام اللي هضرت لكم عليها، اللي فيها 3 ديال لي برودوي. عفاكم اللي كيسولني على لي برودوي، جو ليفر بارتو دون لو موند، فين ما كنتي، واخا تكون في تايوان، واخا تكون في جمهوريه البطريق الاتحاديه، كنصيفطوا لك اخويا باغ دي اش ال، ما كاين حتى شي اشكال. فاطمه الزهراء مساء الخير. بون جو بونس كو 1 اور اي ديجا باسي، غادي تقطع لينا لو لايف. كنبوسكم بزاف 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 بزاف، والله يحفظكم. وديما عزيزه باشا كلبه هانم الى المزبله والى المقبره. كوني مرا.